معاشر المؤمنين، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله، فإنها أعظم زاد يقدم منه العبد على مولاه. فاتقوا الله في السر والعلن، واحرصوا على أداء الفرائض والسنن، واجتنبوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. معاشر المؤمنين، الخوف علينا ولا خوف على إسلامنا. لا تخافوا وخافوا، لا تخافوا على الإسلام وخافوا على أنفسكم في تقصيركم في التزام هذا الإسلام. وهذا مرة أخرى حديث النبي صلى الله عليه وسلم يبين لنا المواطن المخوفة، كما أخبرنا عليه الصلاة والسلام: يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة على قصعتها. قالوا: أمن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، وليقذفن الله في قلوبكم الوهن، ولينزعن من قلوب عدوكم المهابة منكم. قالوا: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. وأحسب أننا ينبغي أن نخاف ذلك، لأن الدنيا اليوم صارت من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا، تجابهنا في الشاشات على أعيننا وفي الطرقات في سياراتنا وفي كل مكان، حتى إن المرء لا يكاد يخلص إلى نفسه لينال حظه الأساسي الجوهري الذي يكون قائدا ورائدا في حياته، وهو دينه. والنبي صلى الله عليه وسلم كما روى الترمذي بسند حسن صحيح عن ثوبان رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما أخاف على أمتي الأئمة المضلين. هذا مكمن خوف، وليس مكمن الخوف في الإسلام، فالقرآن ثابت لن يتغير، والسنة دائمة على ما هي عليه. لكن الذين يتلاعبون بدين الله ويحرفون الكلمة عن مواضعه ويبدلون ويغيرون، أولئك الذين يضلون، وهم من أعظم الخطر علينا، وليس في ديننا خطر. والورع أيضا، وأعني به خوف أن ترق قلوبنا، ليس من رقة الخشوع، وإنما أن يخفت فيها ويذوي منها حس التقوى العالي والورع الحاضر، الذي روى فيه أنس رضي الله عنه في صحيح مسلم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يسير فرأى تمرة فقال: لولا أني أخاف الله أخاف أن تكون من الصدقة لأكلتها. بأبي هو وأمي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي الحديث الصحيح أيضا أن الحسن وكان غلاما كان النبي صلى الله عليه وسلم يقسم تمرا من الصدقة فأخذ تمرة ليأكلها، فضرب النبي على يده وقال: كخل كخل، أما شعرت أنها من تمر الصدقة؟ هذه تربية الورع التي غابت وكادت أن تختفي، والذي يكون له منها حظ يكون بين الناس غريبا ويرونه شاذا ومعقدا ومبالغا ونحو ذلك. ومر بنا وكررنا مرات حديث أنس بن مالك أيضا عند البخاري في الصحيح: إنكم لتعملون أعمالا هي في أعينكم أدق من الشعر كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات. انظروا كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلم الصحابة. عدي بن حاتم مشهور بالصيد، وكثير من أحاديث الصيد مروية عنه لأنه يسأل، فجاء فسأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إنا نتصيد بهذه الكلاب. فقال عليه الصلاة والسلام: إذا أرسلت كلابك المعلمة وذكرت اسم الله فكل مما أمسكن عليه، إلا أن يأكل الكلب أي من هذا فلا تأكل، فإني أخاف أن يكون إنما أمسك لنفسه، وإن ركيت كلبا مع كلبك فلا تأكل. هكذا يعلمه النبي صلى الله عليه وسلم كيف يستبرئ المرء لدينه، كيف يمتنع عما فيه شبهة، كما كان الحسن يقول: كانوا يدعون ما لا بأس فيه مخافة أن يكون فيه بأس،
واليوم تعملون ما فيه بأس رجاء ألا يكون فيه بأس. هذا التغير هو الذي نخاف فيه على قلوبنا وأنفسنا، أما دين الله فهو كفيل به. ولذا أختم بالآيات العظيمة في وعيد تنخلع له قلوب المؤمنين وينتبهون ويخافون على أنفسهم قبل أن تنقضي الأيام وتتوالى الأعوام وتنتهي الآجال. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. واستمع كذلك: وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. اللهم استعملنا ولا تستبدلنا. فانظروا معاشر المؤمنين إلى مواقفكم من دينكم وصلتكم بربكم وحرصكم على تدبر كتاب الله جل وعلا واقتفاء سنة رسوله صلى الله عليه وسلم والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر قدر الاستطاعة وتربية النشء والأبناء على الإسلام والسنة، فذلك الذي بيدكم وهذا هو الواجب عليكم وهذا الذي تسألون عنه بين يدي الله سبحانه وتعالى. فخافوا على أنفسكم من تقصيركم وتفريطكم وما يجره ذلك على نفوسكم وقلوبكم بل وعلى عقولكم وتفكيركم. وأما دين الله فغالب ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.